بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. احنا النهارده ان شاء الله هنشرح mutation and repair. في الميوتيشن هناخد definition of mutation، ناخد ال causes types effects of mutation، وبعد كده هناخد ال clinical application او ازاي نعمل correlation of diseases مع ال DNA mutation. في repair هناخد ال definition، ناخد mechanism of repair، وهناخد برضو clinical application او ازاي نعمل clinical correlation of diseases مع ال defects في ال DNA repair. يبقى دي ال outcomes بتاعتنا. هنبدأ بالconcept of DNA mutation أو definition of DNA mutation. definition of DNA mutation معناه permanent change of the base sequence of the DNA. يبقى هنا هيحصل permanent change. المفروض إن during replication of the DNA المفروض إن بيحصل errors، والمفروض أعمل لها أصلحها أو أعمل لها correction. لو أنا ما صلحتش الايرورز دي هتفضل تبقى permanent، أو إن يحصل حاجة من بره، حاجة تكون environmental أو chemicals زي ما هنتكلم عن ال causes of mutation دلوقتي. المهم ان الكوزز اوف ميوتيشن دي كلها في الاخر تعمل تشينج بحيث انه يكون بيرمننت، يعني ما يتصلحش. في الحاله دي اسميه دي ان اي ميوتيشن. يبقى يعني ايه دي ان اي ميوتيشن؟ بيرمننت تشينج، يبقى تغير دائم of the base sequence of the nucleotides of the DNA. يبقى تغير دائم في البيس sequence of the nucleotides of DNA. ده طبعا ممكن يحصل زي ما هنقول كمان شويه على مستوى دي ان اي بس، او على مستوى جزء كبير على الليفل اوف ذا كروموزوم. يبقى يعني ايه دي ان اي ميوتيشن؟ permanent change of the base sequence of the DNA. هنبدأ بقى في تاني outcome. ايه ال causes of DNA mutation؟ أول cause يكون uncorrected replication errors. زي ما قلت من شوية، المفروض أصلا بعد replication بيبقى فيه انزيم مسؤول عن البروف ريدنج. إن أنا أعمل يعني يقرأ ال DNA strand اللي هو عمله ويشوف إذا كان في أي errors، أي replication errors بيعمل لها correction. لو فضلت uncorrected replication errors يبقى هنا هتعمل DNA mutation. تاني حاجة ممكن تبقى spontaneous mutation، يعني mutation حصلت spontaneous، حصلت لوحدها تلقائية، ودي في منها نوعين. بعد كده النوع الثالث في الكوزز اوف دي ان اي ميوتيشن اسمه induced mutation. induced يعني هنا في سبب من بره. السبب ده ممكن يبقى physical chemical biological زي ما هنقول دلوقتي. يبقى اول سبب اللي هو uncorrected replication errors، يبقى هنا حصل replication error uncorrected يعني ما تصلحش. ده الانزيم المسؤول عن البروف ريدنج ما عملش الوظيفه بتاعته، ما عملش الفانكشن بتاعته كويس وما ظبطش الايرور ريبليكيشن ايرور مظبوط، ففضل وبالتالي عمل ميوتيشن. طيب تاني بقى حاجه اللي هي سبونتينيوس ميوتيشن. ممكن النوعين اللي قدامنا، النوع الاولاني اسمه سبونتينيوس ديبيورينيشن. يعني ايه سبونتينيوس ديبيورينيشن؟ احنا متفقين ان النيوكليوتايد دايما بيكون عباره عن بيز، وبعد كده ماسك في رايبوز او دي اوكسي رايبوز. المفروض هنا احنا بنتكلم على الدي ان ايه فيبقى دي اوكسي رايبوز، وبعدين ماسك في فوسفيت. اللينك اللي هي اسمها ان جلايكوسيديك بوند، الان جلايكوسيديك بوند دي اللي موجوده ما بين البيز وما بين الشجر. هنا هيكون البيز اسمه دي بيورينيشن، فالبيز بتاعنا اسمه بيورين. البيز اسمه ايه؟ اسمه بيورين. فاللينك اللي موجوده اللي هي الان جلايكوسيديك بوند دي اللي موجوده ما بين البيورين وما بين الشجر بيحصل لها بريك، بتبقى يوجوالي بروكن، بتتكسر. ولما لو ما حصلهاش اي كوريكشن، يعني ما رجعتش تعمل بوند تاني او حصل لها كوريكشن، يبقى كده هيحصل على طول ميوتيشن. يبقى يعني ايه كلمه spontaneous depyurination؟ spontaneous depyurination معناها ان البوند اللي موجوده ما بين البيورين بيز وما بين الشجر اللي هو الدي اوكسي رايبوز بتكون بروكن وبتبقى uncorrected. فكده طالما فضلت uncorrected ممكن بقى اي بيز تتظبط باي طريقه تبقى corrected غلط، وبالتالي يحصل ايه؟ ميوتيشن. ده اسمه ايه؟ سبونتينيوس يعني تلقائي. دي بيورينيشن يعني البيورين بيز اتشال من مكانه، اسمه دي بيورينيشن. طب تاني حاجه اسمها اوكسيداتيف دي امينيشن اوف سيتوزين. يعني ايه؟ يعني السيتوزين اللي قدامنا ده يحصل له حاجه اسمها اوكسيداتيف دي امينيشن. دي امينيشن يعني بشيل الامينو جروب او الامينو جروب. الامينو جروب بشيلها من السيتوزين، فبالتالي لما بشيل الامينو جروب من السيتوزين بيتحول الى يوراسيل، بحط بداله اكسجين، عشان كده اسمه اوكسيداتيف. يبقى اوكسيداتيف عشان بدخل اكسجين، دي امينيشن لاني بشيل امينو جروب. لما بشيل الامينو جروب واحط بدلها اكسجين بيتحول السيتوزين ده الى يوراسيل. طب في مشكله؟ طبعا. لو احنا عندنا في الدي ان ايه السي تبقى بتعمل بيز بيرنج المفروض الطبيعي مع مين؟ مع جي، ب 3 هيدروجين بوند. المفروض ب 3 هيدروجين بوند السي بتعمل بيز بيرنج مع جي. طب لو السي دي اتحولت ليو، واليو اصلا المفروض ما تبقاش موجوده في الدي ان ايه، يبقى اليو
اليو هتعمل بيز بيرنج مع ايه؟ مع الاي. يبقى بدل ما احط جي اللي كانت هتمسك في السي هحط ايه اللي هتمسك في اليو. تمام كده؟ يبقى ده اسمه اوكسيداتيف دي امينيشن اوف سيتوزين. السيتوزين اتحول الى ايه؟ اتحول الى يوراسيل. يبقى السيتوزين اتحول الى يوراسيل. لما يتحول السيتوزين الى يوراسيل يبقى كده الادينين هو اللي هيبقى موجود بدل الجوانين، لان السي كان هيمسك في جي، وهنا الاي هو الادينين هيمسك دلوقتي في اليو، فبالتالي ده هيعمل سيريس ميوتيشن في الدي ان اي. الاثنين السببين اللي احنا قلناهم دول اسمهم سبونتينيوس، يا اما سبونتينيوس ديبيورينيشن يعني البيورين اتشال من مكانه، او الحاجه الثانيه اوكسيداتيف دي امينيشن اوف سيتوزين تو يوراسيل لوحده كده، ان الاكسجين دخل وعمل ريبليسمنت للامينو جروب اللي موجوده، الامينو جروب اللي موجوده في السيتوزين، فالسيتوزين اتحول الى يوراسيل، وبالتالي بدل ما السي هيمسك في جي لا بدل الجي هيكون موجود ايه، وكده هيعمل ميوتيشن. كده احنا خلصنا السببين السبونتينيوس. هنيجي بقى للاسباب الانديوزد. انديوزد يعني في كوز من بره جاي، يبقى في السيلز بتكون exposed to external mutagens. انا بسمي ميوتاجين دي معناها ايه؟ يعني كوز او ايجنت بيعمل ميوتيشن، اسمها ميوتاجين ايجنت بيعمل ميوتيشن. فهنا السيلز بتبقى exposed to external mutations. خلاص كده external mutagens يعني في substance بتيجي من بره او agents بتيجي من بره هي اللي بتعمل ميوتيشن. الايجنتس دي ممكن تكون physical او chemical او biological. فيزيكال زي ايه؟ زي الايونايزنج راديشن، حد بيتعرض الى الاكس راي كتير او الجاما ريز، او نون ايونايزنج اللي هي الالترا فايلوت اليو في ريز، او الموبايل فونز طبعا اللي هي اسمها الكترومagnetic راديشن، الاكزاس راديشن الكترومagnetic راديشن، سواء بقى في الموبايل فونز او الموجوده في الساتلايتس او في الكمبيوترز. كل الحاجات دي اسمها فيزيكال كوزز، دي ممكن تعمل ايجنتس ممكن تعمل ميوتيشن. يبقى سواء الايونايزنج زي الاكس راي او النون ايونايزنج زي الالكترومagnetic بتاع الموبايل فونز او الساتلايتس او الكمبيوترز، كل دي physical agents. في كمان chemical agents بسميها الكيميكال كارسينوجين. طبعا كارسينوجين لانها ممكن الميوتيشن ده بعد كده يعمل كانسر. زي ايه؟ زي السيجاريت سموك، زي السيجاريت سموك، او زي الفري راديكلز. فري راديكلز الافلاتوكسين، الافلاتوكسين ده معروف جدا ان هو عباره عن نوع من الفنجس، و يعني فيري بوتنت ان هو ليد تو ليفر كانسر، الاتش سي سي او الهيباتوسيلر كارسينوما او ليفر كانسر. في كمان كيموثيرابي ممكن تعمل كده، ممكن بقى some chemotherapeutic agents او some antibiotic agents برضو او drugs. في كمان امينز او substance اسمها هيتيروسايكليك امينز، دي بتطلع من الاوفر كوكد فود، ان هي الحاجه تتحمر جامد او الحاجه يعني تسود او تحمر جامد او زيت يبقى جامد، كل ده بيطلع substance بتبقى توكسيك اسمها هيتيروسايكليك امينز. ودي المهم في الاخر ان هي اسمها كيميكال كارسينوجينز او كيميكال ميوتاجينز. ميوتاجينز يعني بتعمل ميوتيشنز، والميوتيشنز دي ممكن بعد كده كان ليد تو كانسر. يبقى احنا قلنا الفيزيكال وقلنا الكيميكال. الكيميكال طبعا من اهمها على الاطلاق السيجاريت سموك، وحاجات تانية زي الافلاتوكسين الفنجس اللي قلنا بيعمل ليفر كانسر، او الفري راديكلز. الحاجات دي بتعمل ايه؟ يعني الكيميكال ايجنتس دي ممكن تعمل ايه؟ وكمان الفيزيكال اللي احنا قلنا عليها زي اليو في بالذات الالترا فايلوت ريز دي ممكن تعمل ايه؟ كل ده ممكن لما يدخل في الدي ان ايه يعمل ايه؟ ممكن يعمل بريك للفوسفوداي استر بوند اللي احنا قلنا عليها، ممكن يعمل بريك للفوسفوداي استر بوند اللي موجوده في الدي ان ايه، ممكن يغير في البيزس، وممكن يعمل ديليشن لبيزس خالص، تتشال بيزس من مكانها، كل ده ممكن ياثر على الدي ان ايه. في كمان بقى حاجه مهمه جدا ممكن تحصل عن طريق الالترا فايلوت ريز. لما البيزس بتتعرض للالترا فايلوت ريز ويكون موجود ثايمين جنب ثايمين، التي جنب التي، لما يبقوا موجودين جنب بعض كده ويتعرضوا للالترا فايلوت ريز بيحصل ما بينهم كوفيلنت بوند، هما يمسكوا هما على نفس الستراند، ده مش بيز بيرنج، ده على نفس الستراند بيعملوا كوفيلنت بوند ما بينهم وما بين بعض. بسمي الدايمر ده اتنين بقى بيبقوا اتنين مع بعض فبسميهم ثايمين دايمر، بسميهم ثايمين دايمر. يبقى التي جنب التي جنب بعض كده لما يتعرضوا للالترا فايلوت ريز بيعملوا كوفيلنت بوند وتطلع كده تعمل نيك حاجه كده طالعه لفوق كده اسمها ثايمين دايمر. وده طبعا ربنا الحمد لله خلق لنا المفروض ميكانيزم يعمل ريبير، بس طبعا لو اللي حصل ديفكت في الميكانيزم اوف ريبير للثايمين دايمر ده ممكن يحصل منه مشاكل زي ما هنقول ان شاء الله. يبقى احنا قلنا لغايه دلوقتي الفيزيكال وقلنا كيميكال. قلنا الفيزيكال
اللي هو يا اما زي الاكس راي او ممكن حاجات تانية زي الالكترومagnetic راديشن زي الموبايل فونز او الساتلايتس او الكمبيوترز. وقلنا كمان الالترا فايولوت ريز، وقلنا الالترا فايولوت ريز كان ليه تو مهمه جدا، ثايمين دايمر، ان الثايمين اتنين ثايمين يبقوا على نفس الستراند، فلما يتعرضوا للالترا فايولوت زي ما قلنا هنا يقوم يحصل ما بينهم وما بين بعض كوفيلنت بوند. اخر حاجه في الكوزز اوف ميوتيشن حاجات بيولوجيكال. بيولوجيكال يعني زي فيروس او بكتيريا يبقى جايه من بره وبتعمل ميوتيشنز، وكان ليد كمان تو كانسر، مش بس ميوتيشن، كان ليد تو كانسر زي الهيباتيتس سي، ده ممكن يعمل اتش سي سي اللي هو الهيباتوسيلر كارسينوما، او الهيومن بابيلوما فيروس. هيومن بابيلوما فيروس ده فيروس بيجي في السيرفكس في عنق الرحم وممكن كان ليد تو كانسر سيرفكس. في كمان الهيومن هيربس فيروس ده ممكن يعمل كانسر اسمه ساركوما. مش بس الفيروسز اللي ممكن تعمل كانسر، لا ممكن سام بكتيريا كان ليد تو كانسر زي الاتش بايلوري اللي هي الهيليكوباكتر بايلوري، او البكتيريا ممكن تعمل كانسر ستومك، ممكن تعمل كانسر ستومك. يبقى تاني احنا قلنا كده الديفينيشن بتاع الميوتيشن، قلنا ان هو permanent change of the base sequence of DNA. بعد كده قلنا على الكوزس، اتكلمنا على الكوزس، قلنا الكوزس 3 حاجات. قلنا ان هي ممكن تبقى uncorrected replication errors، يبقى ده المفروض ان الانزيم اللي بيعمل بروف ريدنج ما عملش الوظيفه الفانكشن بتاعته كويس، او ساب ايرور وما تصلحش، يبقى ده uncorrected replication error. تاني حاجه ممكن تبقى spontaneous، وتالت حاجه ممكن تبقى induced. قلنا spontaneous زي spontaneous depurination، ان البيورين اتشال من مكانه اللي هي الان جلايكوسيديك بوند كانت broken و uncorrected، او ان يحصل اوكسيداتيف دي امينيشن اوف سي تو يو، السي يتحول ليو، فبالتالي بدل ما يبقى في جي بيعمل بيسبيرنج معاه لا الايه هو اللي هيدخل وكده يعمل ميوتيشن، ده سبونتينيوس. بعد كده قلنا انديوزد 3 حاجات، قلنا انديوزد يا اما فيزيكال ايجنتس او كيميكال ايجنتس او بيولوجيكال. الفيزيكال سواء ايونايزنج او نون ايونايزنج زي الالترا فايولوت ريز، زي الالكترومagnetic راديشن، الموبايل فونز والكمبيوترز. مهم جدا ان احنا قلنا ان اليو في بتعمل ثايمين دايمر، يبقى 2 ثايمين موجودين على نفس الستراند ويعملوا كوفيلنت بوند مع بعض. بعد كده في حاجات تانية غير الكيميكال اللي هو ثالث حاجه اسمها بيولوجيكال، يا اما فيروس او بكتيريا. فيروس زي الاتش سي في بيعمل ليفر كانسر او اتش سي سي هيباتوسيلر كارسينوما. في كمان الهيومن بابيلوما فيروس بيعمل كانسر سيرفكس. وقلنا كمان بكتيريا زي الهيليكوباكتر بايلوري ممكن تعمل كانسر ستومك. يبقى احنا كده خلصنا الديفينيشن وخلصنا الكوزز. هندخل بعد كده في التايبس اوف ميوتيشن. التايبس اوف ميوتيشن احنا هنقسمها اكوردنج لحاجتين. اول حاجه اكوردنج تو سيلز افكتد، هي دي حاجه بسيطه كده بس عشان نبقى فاهمين ان حسب السيل اللي فيها الميوتيشن يا ترى الميوتيشن ده هيجي نتيجته ايه بعد كده، يا اما جيرمينال يا اما سوماتيك ميوتيشن. يعني ايه الكلام ده؟ جيرمينال ميوتيشن معناها ان بتحصل في الجيرم سيلز. في الجيرم سيلز يعني ايه؟ يعني بتحصل في السبيرم او بتحصل في الاوفا، يبقى بتحصل من الاول خالص على مستوى السبيرم او الاوفم. يعني كده كل الامبريو اساسا هيبقى موجود عنده في الخلايا بتاعته سواء في الجيرم سيلز او في السوماتيك سيل، كل الخلايا اللي عنده هتبقى فيها نفس الميوتيشن، وبالتالي في الفيوتشر جنريشنز بعد كده هيبقى ترانسميتد لو في ديزيز ولا حاجه، او الميوتيشن دي نفسها هتبقى ترانسميتد تو فيوتشر جنريشنز. يبقى هتبقى موجوده في الجيرم سيلز وكان بي باز تو فيوتشر جنريشنز، هتعدي للجنريشنز اللي بعد كده لانها حصلت على مستوى الجيرم سيلز من الاول اللي هي الاوفم او السبيرم. لكن السوماتيك ميوتيشنز دي بتحصل في السوماتيك سيلز، يعني هي بتحصل اصلا في خلايا بعيده عن السبيرم وعن الاوفم، لا ده حصلت في السوماتيك سيلز، عشان كده هي cannot be transmitted للاوف سبرينج، مش هتعدي بعد كده لان هي موجوده في السوماتيك بس مش موجوده في الجيرم سيلز. ده اول حاجه according to the type of the cell affected. تاني classification according to the scale of mutation. يعني ايه كلمة scale of mutation؟ يعني حسب الجزء اللي هيحصل فيه الميوتيشن، يا ترى هو جزء صغير ولا جزء كبير. لو هو جزء صغير بسميه small scale، ولو هو large لو هو جزء كبير هسميه large scale mutation. small scale mutation يعني حاجة كده ايه اللي هي من 1 base up to 20 bases، يعني لغاية 20 bases كده من 1 ل 20 يبقى ده اسمه small scale. اكتر من كده ممكن بقى تاخد حتى جين كامل او ممكن تاخد اكزون كامل، يعني جزء كبير جدا large parts of the chromosome حتى، يبقى دي اسمها large scale. دول اللي هنتكلم عليهم بالتفصيل، دول بقى بساط خالص، يعني يا دوبك definition لكل واحد هنبقى فهمنا يعني ايه. الاول هناخد point mutation يعني ايه، ويعني ايه frame shift mutation. هنبدأ بالبوينت ميوتيشن. كلمة بوينت ميوتيشن يعني نقطة، بوينت ميوتيشن، عشان كده التغيير هنا بيكون single base change. single base change يعني تغير في بيز واحد بس. one base is replaced by another altering the codon on the messenger RNA. يعني بيز واحد هو اللي اتغير بس، وعشان كده يبقى بيز غيرته عملت له replacement بانذر بيز،
ده طبعا بيغير الكودون. الكودون على الماسنجر ار ان اي بيتكون من 3 بيزس مع بعض، كل كودون عباره عن 3 بيزس مع بعض. فانا لو غيرت بيز وعملت له ريبليسمنت باي انذر كده يبقى انا غيرت الكودون اللي موجود على الماسنجر ار ان اي، والكودون ده هو ده اللي بيطلع الامينو اسيد، والامينو اسيد بعد كده هو اللي بيعمل البروتين. يبقى انا لو غيرت البيز اللي موجود في الكودون ده اللي هيتكون في الماسنجر ار ان اي، يبقى انا كده هغير الامينو اسيد اللي هيجي، وكده ممكن اثر على البروتين زي ما هنشوف. يبقى اول حاجه اسمها single base change، او يعني ايه single base change؟ قلنا one base is replaced by another altering the codon on the مثلا. يبقى single base change يعني يهمني ان point mutation معناها ايه؟ معناها ان انا غيرت بيز ببيز تاني. طيب يا ترى البيز اللي انا غيرته ده بيورين ولا بايرميدين، وغيرته بايه؟ لو البيورين replaced by another بيورين ده اسمه transition، او ان بايرميدين باي انذر بايرميدين يعني نفس النوع، بيورين غيرته بيورين A لجي مثلا او جي لاي، ونفس الكلام بايرميدين سي لتي او تي لسي. طبعا ما فيش يو هنا لان احنا بنتكلم على مستوى الدي ان اي. طيب ده اسمه ايه؟ ترانزيشن. امال ترانسفيرشن معناها ان انا غيرت بيورين باي بايرميدين، يعني انا عندي ايه ده بيورين حطيت سي او تي يبقى انا حطيت بايرميدين، او العكس عندي بايرميدين حطيت بداله بيورين اللي هو الاي او الجي. احنا متفقين ان البيورينز اللي هي الاي وجي، والبايرميدينز احنا عرفناها كلمه كات زي ما قلناها، كلمه كات اللي هي السيتوزين واليوراسيل والثايمين، بس احنا عارفين ان اليوراسيل موجود في الار ان اي والتي موجود في الدي ان اي. يبقى لو احنا غيرنا الاي لجي او الجي لاي يبقى ده بيورين باي بيورين، يبقى ده اسمه ترانزيشن. ونفس الكلام السي للتي او التي للسي يبقى ده اسمه ترانزيشن، اللي هو بايرميدين باي بايرميدين او بيورين باي بيورين يبقى ده نفس النوع، ده اسمه ترانزيشن. لو عملت العكس يبقى عملت اي حاجه تانية بيورين مع بايرميدين ده اسمه ترانسفيرجن. ده اسمه ايه؟ ترانسفيرجن. كده انا اخدت الديفينيشن بتاع البوينت ميوتيشن. قلنا single base change يبقى one base is replaced by another. بعد كده خدنا التايبس اللي هي ترانزيشنز وترانسفيرجنز. ترانزيشنز قلنا يعني ايه ترانزيشنز؟ قلنا بيورين باي بيورين او بايرميدين باي بايرميدين. ترانسفيرجن العكس، بيورين باي بايرميدين او بايرميدين باي بيورين. يبقى نوعين مختلفين اسمه ترانسفيرجن. ترانزيشن يبقى نفس النوع. ده الديفينيشن والتايبس. ايه الايفكتس بتاعت البوينت ميوتيشن؟ الايفكتس اللي هو التاثير ده ممكن يكون سايلنت او ممكن يكون ميسنس او ممكن يكون نونسنس. يعني ايه؟ ممكن يكون سايلنت يعني البيز اللي انا غيرته ده حطيت بداله بيز تاني، الثري بيزز مع بعض بيكونوا حاجه اسمها كودون. الكودون اللي طلع ده كود فور ذا سيم امينو اسيد، يعني طلع هو نفس الامينو اسيد بالظبط. يبقى انا كده ما فيش اي مشكله، يبقى نو افكت اون ذا بروتين برودكشن. يعني هو كان المفروض اصلا ان كل امينو اسيد بيبقى له اكتر من كودون. may have one or more، يعني كل امينو اسيد ممكن يبقى عنده one or more كودونز. فلو الكودون الجديد هو كود for the same امينو اسيد يبقى كده no effect on the protein produced. طيب لو البيز اللي انا حطيته ده طلع كودون جديد، يبقى انا كده غيرت one كودون غيرته to another كودون. يعني انا بدل ما طلعت امينو اسيد لا ده انا هطلع another امينو اسيد، يبقى انا كده هيديني different امينو اسيد. ده اسمه missense different امينو اسيد، يبقى ده هيديني different امينو اسيد. الحاجه الثالثه حاجه اسمها نونسنس. يعني ايه نونسنس؟ ده انا البيز لما غيرته طلعت كودون جديد، الكودون ده اسمه ستوب كودون. يعني ايه ستوب كودون؟ اللي هو بيوقف الترانسليشن. بيوقف الترانسليشن، يعني لما اجي اعمل ترانسليشن للبروتين ده ستوب كودون بيقوم موقف على طول. فالستوب كودون ده يبقى هيعمل بريماتيور ترمينيشن. بريماتيور يعني بدري، ترمينيشن يبقى انا هعمل ترمينيشن للبروتين او للبولي بيبتايد تشين بدري. وده لان انا بدل ما كان نورمال كودون بحط المفروض امينو اسيد عادي، لا ده انا حطيت او وصلت للستوب كودون او ترمينيشن كودون، فكده هيوقف البروتين. يبقى انا الايفكتس بتاعت البوينت ميوتيشن يا اما انا ما يحصلش حاجه لو هو كود فور ذا سيم امينو اسيد، يا اما انه يديني ديفرنت امينو اسيد، يا اما الحاجه الثالثه انه يعمل ترمينيشن كودون ويبقى كده هيوقف البروتين، يبقى كده بريماتيور ترمينيشن، يبقى البروتين هيبقى جزء مش هيكمل الطول بتاعه المظبوط، وبالتالي كده الفانكشن طبعا اكيد هتتاثر. طيب ده فيجر بيبين لنا الايفكتس بتاعت البوينت ميوتيشن. لو ده الكود ده البيزس اللي موجوده على الدي ان اي، ده النيوكليوتايد سيكونس النورمال اللي موجود على الدي ان اي. المفروض لما اعمل ماسنجر ار ان اي التي تبقى قصادها ايه والتي قصادها ايه والسي قصادها جي. ده المفروض الكودون ده بيطلع لايزين امينو اسيد. طيب لو انا جيت للبيز الثالثه السي دي وحصل ميوتيشن وتحولت الى تي،
باي بوينت ميوتيشن، ده اسمه بوينت ميوتيشن، بيز وحصل له ريبليسمنت باي انذر بيز. اللي هيجي قدامه هيبقى ايه؟ بدل جي هيبقى قدامه هيعمل بيز بيرنج مع الايه. الكودون ده طلع برضو ان هو كود فور ذا سيم امينو اسيد اللي هو لايزين امينو اسيد، يبقى ده اسمه سايلنت لان هو طلع السيم امينو اسيد. لا ده انا غيرت في احتمال بوسيبيليتي تانية ان انا غيرت البيز الاولاني، بدل ما هو تي عملته ايه، هو ريبليسد كده، التي ريبليسد باي ايه، فبالتالي لما هيجي قدامه بيز بدل ما هيجي قدامه الايه، الايه هتعمل بيز بيرنج مع اليو. اليو اي جي ده اصلا عباره عن ستوب كودون، فهيعمل ستوب للبروتين سينسز، او البروتين ده مش هيحصل له سينسز ولا هيحصل له ترانسليشن، وبيبقى كده ده اسمه نونسنس. نونسنس يعني هنا اللي طلع اسمه ستوب كودون او اسمه ترمينيشن كودون. البوسيبيليتي الثالثه ان البيزس لما حصل لها ريبليسمنت، يعني بيز اتغير، البيزس اتغيرت اهي، طلعت كودونز مختلفه ثانيه خالص وطلعت ديفرنت امينو اسيدز، وبالتالي الامينو اسيدز اللي طلعت كانت ديفرنت، ده اسمه ميس سنس. يبقى ميس سنس يعني غلط، يبقى هنا طلع امينو اسيد مختلف. انما نونسنس، نونسنس ده وقف الدنيا خالص، عمل ترمينيشن وممكن يكون سايلنت. نفس الكلام هنا، ادي الكودون اهو، الكودون ده مثلا ده كودون فور سيرين، ده الكودون ده فور سيرين. لو اليو سي اي ده مثلا حصل الميوتيشن فيه، ممكن يبقى سايلنت ميوتيشن ان هو مثلا يو سي يو، يعني غيرت الايه الاخيره دي وعملتها يو، ده طلع نفس الكودون بتاع السيرين. فطالما هو نفس الكودون بتاع السيرين بتاع نفس الامينو اسيد يبقى مفيش اي مشكله. لا ده ممكن يطلع ديفرنت امينو اسيد زي البرولين، لا ده ممكن يطلع خلاص ترمينيشن كودون ويوقف الدنيا خالص، ده اسمه نون سنس ميوتيشن. طبعا احنا هنا بنتكلم على مستوى الكودون اللي هو وصلنا للماسنجر ار ان اي، المفروض اصلا ميوتيشن من الاول خالص في الدي ان ايه، وده بقى بعد الترانسكريبشن اللي هو على مستوى الماسنجر ار ان اي. كده احنا خدنا الديفينيشن بتاع البوينت ميوتيشن، خدنا التايبس بتاعتها اللي هي ترانزيشن وترانسفيرجن، هل هي بيورين لبيورين وبيرميدين لبيرميدين اللي هو نفس النوع يعني ترانزيشن، او انواع مختلفه يبقى ده اسمه ترانسفيرجن. يبقى ده الديفينيشن والتايبس. خدنا بعد كده الافكتس بتاعته، هل هو سايلنت ولا هو نونسنس ولا هو مش سنس. اخر حاجه في البوينت ميوتيشن اسمها الاكزامبلز بتاعت البوينت ميوتيشن. الاكزامبل ده انا هقوله مره دلوقتي وهنرجع نجيب سيرته مره ثانيه في الريبير بسرعه. زي السيكل سيل انيميا او اسمه هيموجلوبين اس. المفروض ان النورمال هيموجلوبين اصلا فيه 4 تشينز، فيه 2 الفا و2 بيتا، 2 الفا و2 بيتا، ده النورمال هيموجلوبين. هنا في الهيموجلوبين اس اللي هو ابنورمال هيموجلوبين ده، الاثنين الفا بيكونوا نورمال ما فيهمش اي مشاكل، لكن البيتا بيكونوا ميوتنت. ميوتنت يعني حصل فيهم ميوتيشن، يبقى 2 ميوتنت بيتا تشين. طب المشكله في البيتا تشين ايه؟ المشكله في البيتا تشين الجين بتاعها، الجين بتاع البيتا تشين عند ال6 كودون اللي هو الكودون نمبر 6 بيحصل substitution يعني استبدال T with A، يعني T بيتبدل ب A. فالامينو اسيد اللي بيطلع بدل ما كان هيطلع جلوتاميك اسيد، جلوتاميك امينو اسيد، بيطلع بداله فالين. يبقى الجلوتاميك امينو اسيد بيتغير في فالين. ايه المشكله يعني ان امينو اسيد اتغير بامينو اسيد تاني؟ لا مختلف كتير. ايه؟ ان الجلوتاميك اللي كان موجود ده كان بولر، بولر يعني بيدوب في الميه، لكن الفالين ده نون بولر، نون بولر يعني ما بيدوبش في الميه، وبالتالي الفالين ده اللي هو نون بولر بيعمل هيدروفوبيك انتراكشنز، يعني بيعمل بونز مع امينو اسيدز ثانيه اللي هي الفالين اللي زيه، وبيخلي الهيموجلوبين يتعمل يعني يتحط فوق بعضه كله مع بعضه كده ويعمل سيكل شيب، زي ما هجيب الشكل دلوقتي. فاسمه سيكل شيب ايه؟ ان هو كله يتراكم فوق بعضه فوق بعضه، كله يكور فوق بعضه فوق بعضه فوق بعضه، يعمل هيموجلوبين او يعمل سيكل شيب، وعشان كده بياخد الاس شيب اللي هو شبه المنجل. يبقى تاني، يبقى زي ما احنا قلنا المفروض ان الهيموجلوبين نورمالي بيكون فورمد اوف 2 الفا تشينز و2 بيتا تشينز. الهيموجلوبين اس اللي موجود في السيكل سيل انيميا، ال2 الفا بيكونوا نورمال، لكن ال2 بيتا بيكونوا ميوتنت. بيكونوا ميوتنت ازاي؟ الجين اللي بيطلع البيتا تشين عند ال6 كودون، الكودون نمبر 6 بيحصل سبستيتيوشن على المستوى البيز. التي ده بيتحول الى ايه؟ التي الموجود اللي هو الثيمين اللي في النص ده بيتحول الى ايه؟ فلما التي بيتحول الى ايه، الامينو اسيد اللي بيطلع بدل ما بيكون جلوتاميك بيطلع امينو اسيد تاني اسمه فالين. الجلوتاميك ده بيكون بولر، لكن الفالين ده بيكون نون بولر، بيعمل نون بولر بقى هيدروفوبيك انتر اكشنز كده، اللي هم بيعمل بونس مع الفالين اللي زيه ويخلي الهيموجلوبين كله يتجمع فوق بعضه ويعمل اوكلوجن للبلاد فيسلز. المفروض ان الار بي سيز تكون الاستيك لما تروح للنورمال كابيلاريز،
بتكون الاستيك، يعني بتدخل تضغط نفسها عادي وتعدي الناحيه الثانيه وتبقى الاستيك وترجع لشكلها التاني. لكن لو هي فيها السيكل سيل اللي هي عامله زي المنجل كده، فيها الهيموجلوبين اس بيخليها تاخد سيكل شيب، بتبقى عامله زي المنجل، تيجي عند النارو بلاد فيسل بدل ما تبقى الاستيك وتدخل تتجمع فوق بعضها ويحصل تعمل اوكلوجن اوف ذا بلاد فيسل وتعمل اسكيميا وتتكسر ويحصل لها هيموليسيس. يبقى احنا كده قلنا ايه اللي حصل؟ ان حصل substitution of T with A عند الكودون نمبر 6 في البيتا جين، وبالتالي بدل ما بيطلع جلوتاميك بيطلع فالين. يبقى احنا كده قلنا البوينت ميوتيشن، قلنا الديفينيشن بتاعها ان هي single base change. بعد كده اتكلمنا على التايبس اللي هي transitions وترانسفيرجن. قلنا transitions اللي هي نفس الانواع، لكن الترانسفيرجنز اللي هي تبقى انواع مختلفه، بيورين باي بايرميدين او العكس. بعد كده اتكلمنا على definition types. بعد كده اتكلمنا على الافكتس. قلنا الافكتس ممكن تبقى silent، ممكن تبقى missense، وممكن تبقى nonsense. silent يبقى البروتين هيطلع هو نفس الامينو اسيد، فبالتالي البروتين اللي هيطلع هيبقى functional ومفيش اي مشاكل، او انه يكون يطلع بروتين يطلع different amino acid، يبقى ده اسمه missense. او nonsense يوقف الدنيا خالص ويبقى termination code. يبقى كده خدنا الديفينيشن والتايبس واتكلمنا على الافكتس. بعد كده اتكلمنا على الاكزامبل اوف بوينت ميوتيشن، وقلنا في السيكل سيل انيميا ان الهيموجلوبين اس ده بيكون عباره عن في النورمال هيموجلوبين العادي اللي هو 2 الفا تشين، لكن ال2 بيتا تشينز فيهم مشكله، ان البيتا جين بيكون عند الكودون نمبر 6 بيحصل السبستيتيوشن اللي قلنا عليه، وبالتالي اللي هو تي باي اي، وبالتالي الجلوتاميك بيطلع بدل ما نطلع جلوتاميك بنطلع فالين، والفالين ده بيكون هيدروفوبيك يعني نون بولر، فبيعمل هيدروفوبيك انتر اكشنز، وبالتالي بيخلي الار بي سيز يحصل لها سيكلينج او يحصل لها تعمل اوكلوجن وتعمل اوف ذا بلاد فيسل وتعمل اسكيميا ويحصل لها هيموليسيس وتعمل مشاكل في الار بي سيز. ده اول نوع من الميوتيشن اللي خدناه اللي هو اسمه بوينت ميوتيشن. ده اول نوع في السمول سكيل. سمول سكيل يعني واخد جزء صغير، ميوتيشن واخد جزء صغير. البوينت ده كان بوينت نقطه، يبقى بيز واحد هو اللي متغير. نيجي بقى ناخد حته اكبر شويه اسمها فريم شيفت ميوتيشن. فريم شيفت يعني ايه؟ يعني حصل هنا يا اما 1 اور مور نيوكليوتايد بيحصل لهم اديشن اور ديليشن. يعني انا جيت قمت شايله نيوكليوتايد واحده او كذا واحده بقى، او عملت ديليشن شلت، يعني يا اما شلت يا اما عملت اديشن. ده بيغير طبعا هيغير كل حاجه، هيغير كل الفريم. الريدنج فريم اسمه ريدنج فريم. انا المفروض لما يجي يقرا بيقرا كل 3 اسمهم كودون مع بعض، كل 3 وبعدين 3 وبعدين 3، كل ده بيطلع كل 3 يعملوا امينو اسيد. لا ده كده كل الريدنج فريم هيتغير، والريزلتنج امينو اسيد سيكونس نفسه هيكون كومبليتلي ايه ديفرنت. تعالوا ناخد اكزامبل كده. هنكتب جملة وهنفرض دلوقتي ان كل 3 letters عاملين word اللي هو كأنه كودون بالظبط. يعني the fat cat ate the rat. دي يعني كل كلمة هنا مكونة من 3، فهعتبر ان كل 3 letters مع بعض عاملين word او عاملين كودون. يبقى كل كلمة عاملة كودون، كل 3 حروف عاملين كودون مع بعض. طيب لو انا جيت قمت حاطة حرف الاتش ده هنا بس كده، ده عمل ايه؟ ذا فات هيقراها صح، يجي بقى هنا يقول ذا فات كات مش هيلاقي كات، هيلاقي اتش سي اي، هيلاقي كلمه ثانيه خالص، تات وبعدين اي تي اتش وبعدين ايرا وبعدين تي، كل الكلام يبقى كده لخبط الجمله خالص. وده اكيد هيطلع هنا 2 امينو اسيد مظبوطين، ومن اول هنا لغايه الاخر كل ده هيطلع غلط. ده اسمه انسيرشن، يعني انا حطيت بيز. طب انا لو جيت هنا وبدل ما حطيت الاتش هنا شلتها من هنا من كلمه ذا، شلت الاتش هنا، برضو هيديني كله مختلف خالص من الاول خالص. يبقى سواء الديليشن او الانسيرشن ده هيعمل ايه؟ هيغير الريدنج فريم، هيعمل شيفت اوف ذا ريدنج فريم، هيعمل شيفت، كله هيعمل شيفت ورا بعضه، كاني بغير اماكن الكراسي كلها ورا بعضها، بس كل 3 المفروض عاملين كودون مع بعض، فكل الكودونز كلها هتتلخبط. يبقى كده معنى كلمة فريم شيفت معناها انها بتعمل شيفت للريدنج فريم، وكده البروتين will not be able to perform its function. كده الفانكشن بتاعت البروتين هتقف وهيبقى فيه مشاكل. يبقى احنا زي ما اتفقنا يا اما نعمل substitution يعني انا غيرت بيز ببيز زي ما قلنا، ده بيغير لنا يا اما ان الامينو اسيد يطلع هو لو الكودون ده كود فور ذا سيم امينو اسيد يبقى ده سايلنت، او نعمل ميس سنس انه يطلع امينو اسيد مختلف، او نون سنس يوقف الدنيا خالص. يبقى substitution ده احنا قلناه في البوينت ميوتيشن. الانسيرشن او الديليشن الاثنين دول احنا قلناهم فين؟ في الفريم شيفت ميوتيشن. يا اما انا حطيت بيز في النص فهيغير الريدنج فريم كله، يا اما عملت ديليشن اوف بيز وكده برضو يغير الريدنج فريم كله.
خلاص كده. يبقى كده هنا كل الامينو اسيد اهي اللي معمول بالاحمر، هنا واحد بس اللي اتغير، او ممكن ما يتغيرش حسب سايلنت او مش سنس، او ممكن يوقف الدنيا خالص لو نون سنس. لكن هنا من اول ما حطينا انسيرشن او من اول ما شلنا ديليشن، كل الامينو اسيدز اللي هتطلع بعد كده هتبقى مختلفه. كده احنا اخدنا small scale mutation اللي خدنا فيها point mutation ان single base بس تبقى substituted، خدنا فيها الديفينيشن بتاعها، خدنا فيها التايبس transition وترانسفيرجن، خدنا الافكتس اللي هي silent ومش sense ونون sense، وبعدين خدنا example اللي هو الهيموجلوبين اس اللي هو السيكل سيل انيمي. اتكلمنا في الفريم شيفت ميوتيشن، قلنا ان هي يا اما نعمل انسيرشن او نعمل ديليشن، يعني خدنا الديفينيشن بتاعها وخدنا ايه الاسباب بتاعتها او ايه التايبس بتاعتها، يا اما نعمل انسيرشن يا اما ديليشن، وقلنا الديفينيشن بتاعها ان هي بنعمل هنا يا اما بتبقى one or more nucleotides بتكون added or deleted. طيب اللارج سكيل بقى ميوتيشن، هنا هاخد جزء كبير، لارج سكيل يبقى جزء كبير، ممكن جزء كبير نمبر اوف بيزز دي تبقى ريموفد خالص وتبقى ديليتد، يبقى هنا اسمها ديليشن. يبقى كده هطلع الدي ان اي ده هيطلع لي في الاخر بروتين هيكون فيه فيور امينو اسيدز، هتكون ايه ذا نورمال، يعني عدد الامينو اسيد هيكون اقل. ليه؟ لان في نمبر اوف بيزز ديليتد. يبقى هنا وحسب طبعا النمبر اوف بيزز اللي هيطلع قد ايه او اللي هيكون ديليتد هيكون قد ايه. المهم كلمه ديليشن معناه ان في جزء كبير، بس هنا لان احنا بنقول لارج سكيل فلازم جزء كبير يكون ديليتد، يبقى في نمبر اوف بيزز ريموفد. يعني ايه كلمه ترانسلوكيشن؟ كلمه ترانسلوكيشن يعني يغير مكانه، يبقى اذا في لارج سيجمنت اوف دي ان اي موفد تو ا نيو لوكيشن، يعني اتقطعت كده، اتقطعت من ناحيتين وراحت بقت في مكان تاني، ده اسمه ترانسلوكيشن. امال انفيرجن يعني ايه؟ انفيرجن يعني حته برضو اتقطعت ولفت ومسكت من الناحيه التانيه، فده اسمه الاورينتيشن بتاعها كده ريفرسز، يعني اتغير. يبقى انا طبعا ده اكيد هيخلي برضو نفس الكلام ان الكودونز اللي انا هقراها البيزس بتاعت النيوكليوتايدز والكودون بعد كده اللي هتتعمل على الماسنجر ار ان اي كل ده هيتغير. ليه؟ لان هنا حصل ريفرسال للاورينتيشن بتاعها، يبقى حته طلعت من مكانها واتقلبت زي ما هوريها في الفيجر اللي جاي. اخر حاجه دبليكيشن، ده هنا بقى بورشن اوف ذا كروموزوم ريبيتد، بورشن اوف ذا كروموزوم ريبيتد، نشوفها بقى في الفيجر اللي جاي. يبقى احنا قلنا اول حاجه يحصل ديليشن، ديليشن يبقى هنا اتقطع وهنا اتقطع والجزء ده بقى ديليتد خالص وما مسكش مره ثانيه. المفروض ان يحصل دي ان ريبير ويمسك مره ثانيه، لا هو مش ما مسكش مره ثانيه، وبالتالي في جزء كده هيبقى فيه فيور امينو اسيد مش هتبقى ترانسليتد. طيب طبعا انا قصدي بعد ما يحصل ترانسكريبشن للام ار ان اي وبعد كده نيجي نعمل ترانسليشن يبقى في جزء ديليتد. طيب الحاجه الثانيه يحصل انفيرجن. يعني ايه كلمه انفيرجن؟ انفيرجن معناها ان حصل بريك لجزء من الكروموزوم وبعدين بقى انفيرتد ومسك في الناحيه الثانيه فبقى ري انسرتد في الناحيه الثانيه، اسمه ريفرسال اوف اورينتيشن، يبقى هو مسك في الناحيه الثانيه بدل ما الجزء البينك ده كان فوق والاخضر هنا، لا ده عكسنا. احنا طبعا انا عامله بالالوان هنا عشان يكون باين يعني ايه كلمه انفيرجن. ممكن بقى كمان يحصل دبليكيشن. دبليكيشن يعني ايه؟ ادي الجزء الاصفر اللي باللون الاصفر او الاورنج ده موجود هنا بس، لا ده حصل له دبليكيشن يعني موجود مرتين، ده طبعا برده هيأثر على موضوع الترانسليشن. كده احنا خلصنا التايبس اوف ميوتيشن، خدنا التايبس اوف ميوتيشن، خدنا سمول سكيل على جزء صغير وخدنا لارج سكيل. سمول سكيل على جزء صغير يا اما يحصل بوينت ميوتيشن يبقى substitution of one base by another، او في ياخد بقى one or more nucleotides ياخد جزء اكبر شويه اسمه فريم شيفت، سواء بقى one or more nucleotide تكون added or deleted. يبقى كده يبقى يا اما substitution اسمه point mutation يا اما addition or deletion، يبقى ده الفريم شيفت ميوتيشن. كده احنا خلصنا السمول سكيل. بقى نقلنا بعد كده على اللارج سكيل، قلنا ممكن يحصل ديليشن، ممكن يحصل انفيرجن، ممكن يحصل ترانسلوكيشن يعني يتقطع جزء ويروح مكان تاني خالص، وممكن يحصل دبليكيشن يعني جزء يبقى دبليكيتد. كده احنا اخدنا التايبس. يبقى احنا كده اخدنا من اول المحاضره الديفينيشن، خدنا بعد كده الكوزس، بعد كده خدنا التايبس. نيجي بقى هنا للافكتس بتاعت الدي ان اي ميوتيشن، احنا قلناها تاني وبنعيدها مره تانيه. طبعا احنا اتفقنا ان الافكت بتاع الميوتيشن ده نفتكر هيكون ايه؟ زي ما اتفقنا يا اما يكون سايلنت ان ممكن ما يحصلش اي حاجه، وممكن ما يبقاش افكتد خالص لو هو نفس البروتين بنفس الامينو اسيد سيكونس ما اتغيرش، والحاجات اللي اتغيرت يعني البيزس اللي اتغيرت طلعت نفس الكودون طلع نفس الامينو اسيد، كود فور ذا سيم امينو اسيد، يبقى كده البروتين هيكون فانكشنال ومفيش مشاكل. لكن ممكن يطلع different sequence of amino acid وبالتالي ممكن تبقى الفانكشن تكون changed او lost. يعني البروتين لو هو نورمالي بيطلع فينوتايب معين نورمال، لا هو ممكن لما يبقى يتغير ويبقى abnormal بالتالي ممكن يعمل altered phenotype ويغير الفانكشن بتاعته هتتغير، وبالتالي ممكن يطلع ديزيز. ديزيز بقى زي ايه؟
ديزيز زي بسميها توتالي كده اسمها مولكيولار هيماتولوجي. يعني ايه مولكيولار هيماتولوجي؟ هيماتو يعني بلاد، اولوجي يعني ساينس اوف بلاد، اللي هو اون مولكيولار بيزس، يعني من ناحيه المولكيولار بيولوجي. يعني انا بشوف المولكيولار بيزس بتاعه الديزيزز اللي هي البلاد ديزيزز، سواء بقى هي بيناين او مالجنانت. بيناين زي الانيميا، زي مالجنانت زي اللوكيميا. في ديزيزز كل ده بيبقى اون مولكيولار بيزس، يعني بشوف المولكيولار بيزس بتاعها على مستوى المولكيولار بيولوجي، ايه المشكله اللي حصلت وعملت الديزيز ده. طبعا من اشهر الحاجات دي اسمها هيموجلوبينوباثيز. يعني ايه هيموجلوبينوباثيز؟ يعني الديزيزز بتاعه الهيموجلوبين اللي بتاثر على الهيموجلوبين، وده البيست اكزامبل فور بوينت ميوتيشن. في عندنا جروب اوف ديزيزز زي السيكل سيل ديزيز والبيتا ثلاسيميا والالفا ثلاسيميا. الثلاثه دول انا هدي هنت بسيطه. طبعا انا شرحت السيكل سيل ديزيز، هقولها تاني بسرعه. وبعدين في بيتا ثلاسيميا والفا ثلاسيميا. الثلاثه دول اكزامبلز فور هيموجلوبينوباثيز، اللي هي اسبابهم بتكون عباره عن ميوتيشنز من اللي احنا قلناه. السيكل سيل ديزيز احنا اتفقنا ان السبب بتاعه ايه؟ بيكون هنا بوينت ميوتيشن. ليه بوينت ميوتيشن؟ لان هو بيز واحد اتغير. البيز واحد اللي اتغير ده قلنا في السكس كودون بيحصل تغيير وبيطلع جلوتاميك، بدل ما بيطلع جلوتاميك اسيد بيطلع فالين، وعشان كده بيحصل بوليمرايزيشن، يحصل لها بالمره فوق بعضها، الهيموجلوبين يتكتل فوق بعضه ويعمل يخلي الار بي سيز تاخد سيكل شيب، وكده بتقفل البلاد فيسل ويحصل اسكيميا ويحصل اوكلوجن للبلاد فيسل ويحصل هيموليسيس للار بي سيز. يبقى نوع الميوتيشن هنا ايه؟ اسمه بوينت ميوتيشن. اسمه نوع البوينت ميوتيشن اسمه ميسنس. ميسنس لانه طلع امينو اسيد مختلف. طالما طلع امينو اسيد مختلف يبقى كده بحوله من جلوتاميك الى فالين. الفالين الامينو اسيد اللي طالع ده له بروبرتيز ثانيه لانه نون بولر، فبالتالي بيعمل بقى البوليمرايزيشن ويعمل المشاكل اللي قلنا عليها، ويخلي الار بي سيز تتكتل فوق بعضها وتعمل هيموليسيس في الاخر. ده اوتوزومال ريسيسيف ديزيز. الديزيز ده اوتوزومال ريسيسيف ديزيز، وطبعا بيحصل هيموليتيك انيميا في الاخر طالما الار بي سيز بتتجمع فوق بعضها كده بتقوم مكسره وبيحصل هيموليتيك انيميا. احنا قلنا اوريدي خلاص السبستيتيوشن اللي بيحصل هنا. اتفقنا ان التي بتتحول الى ايه، وبالتالي الامينو اسيد اللي بيطلع بدل ما بيطلع جلوتاميك بيطلع فالين. اهو هنا ده بقى بيبين المفروض ان الار بي سيز بتدخل عادي البلاد فيسل، وكمان بتكون الاستيك، مهما دخلت نارو بلاد فيسل بتكون الاستيك تدخل وتطلع عادي. لكن لو هي فيها الهيموجلوبين اس ده بيحصل لها سيكلينج وتاخد شكل المنجل كده، ويحصل لها بوليمرايزيشن فوق بعضها كده وسيكلينج، وبيحصل اوكلوجن للبلاد فيسل واسكيميا، وطبعا الار بي سيز نفسها بيحصل لها هيموليسيس. تاني نوع اسمه بيتا ثلاسيميا. احنا قلنا البيتا ثلاسيميا دي عبارة عن نوع من الهيموجلوبينوباثيز. برضو الميوتيشن اللي بتحصل فيها انواع بقى مختلفة من الميوتيشنز كتير. كلمة الاول يعني ايه كلمة بيتا ثلاسيميا؟ هو اوتوزومال ريسيسيف ديزيز. المشكلة هي اسمه بيتا، فهي المشكلة في البيتا تشين. احنا اتفقنا ان الهيموجلوبين النورمال انا لسه قايلها من شوية ان هو بيبقى عبارة عن 2 الفا تشين و2 بيتا تشين، ده النورمالي. هو بقى مشكلته في البيتا تشين، بيقل السنسز اوف ذا بيتا تشين. طالما البيتا تشين قل ما بيطلعش بقى الهيموجلوبين الطبيعي بتاعنا اللي هو الهيموجلوبين الادلت اسمه هيموجلوبين ايه، لا ده بيزيد بقى هيموجلوبين انواع تانية اللي هو الاي 2 والاف. خلاص كده هم دول اللي بيزيدوا. الميوتيشنز اللي بتحصل هنا بقى different types of mutation. يحصل point mutation، يحصل frame shift mutation، even large deletion. يعني بيحصل انواع كتيره جدا من الميوتيشن كلها بتعمل بيتا ثلاسيميا. يبقى اسبابها ايه في الاخر؟ كلهم بيعملوا ايه؟ ان decrease the senses of hemoglobin اللي هو البيتا تشين. طالما اسمها بيتا يبقى المشكله في البيتا تشين، وبالتالي الاي اللي هو النورمال ادلت العادي، الهيموجلوبين الادلت العادي مش هيطلع. طب ايه اللي يطلع؟ الهيموجلوبين A2 والاف هم اللي يزيدوا. لما الاقيهم زياده والهيموجلوبين A مش موجود يبقى كده انا اشك في البيتا ثلاسيميا. اسبابها ايه؟ انواع مختلفه من الميوتيشن كله بقى، حط البوينت والفريم شيفت والديليشن وكله. انما احنا قلنا في الاولاني اللي هو السيكل سيل انيميا قلنا بوينت ميوتيشن بس، كان مش سنس. النوع التاني من الثلاسيميا الفا ثلاسيميا، وطالما اسمه الفا فهو برضو مشكلته في الالفا جلوبين. الالفا جلوبين ما بيطلعش decrease the senses of alpha globin، فبالتالي اللي هيبقى موجود كتير هيكون بيتا، وهنا بيبقى نتيجة large deletion mutation. يبقى ده من نوع large deletion mutation، يبقى ده كله برضو من ضمن أسباب الميوتيشنز. ده برضو اوتوزومال ريسيسيف ديزيز. يعني الثلاثة سواء السيكل سيل أو البيتا ثلاسيميا أو الألفا ثلاسيميا كلهم الثلاثة اوتوزومال ريسيسيف. السيكل سيل ده بيبقى سببه decrease the senses أو الهيموجلوبين اللي بيطلع ما بيطلعش هيموجلوبين نورمال، بيطلع الهيموجلوبين اس، وقلنا ده سببه بوينت ميوتيشن اسمه ميس سنس بوينت ميوتيشن. البيتا ثلاسيميا والالفا ثلاسيميا حسب الاسم يبقى decrease the senses. البيتا ثلاسيميا يبقى decrease the senses of beta globin. الالفا ثلاسيميا decrease the senses of alpha globin. واسبابهم
اللي قلناهم بقى الميوتيشنز اللي احنا كل في البيتا البوينت ميوتيشن موجوده، الفريم شيفت ميوتيشن، اللارج ديليشن. انما الالفا بتبقى عباره عن الالفا عباره عن ايه؟ عباره عن الالفا عباره عن لارج ديليشن ميوتيشن بس. كده احنا خلصنا الميوتيشن، اخدنا الديفينيشن بتاع الميوتيشن اللي هو permanent change of the base sequence of DNA. بعد كده خدنا الكوزز اوف ميوتيشن سواء تكون uncorrected replication errors، وخدنا نوعين من الميوتيشن بعد من كوزز اوف ميوتيشن، يا اما spontaneous يا اما induced. بعد كده بعد ما اتكلمنا على الكوزز اتكلمنا على التايبس اوف ميوتيشن سواء small scale او large scale، ده according to the scale. السمول سكيل طبعا point mutation وفريم شيفت mutation، واللارج سكيل سواء بقى ديليشن، دوبليكيشن، ترانسلوكيشن، انفيرجن، يبقى كل ده لارج سكيل. اتكلمنا كمان ده according to the scale، لكن في طبعا according to types of the cell affected، هل هي germinal ولا somatic. احنا كده خلصنا. بعد ما اتكلمنا على التايبس اتكلمنا كمان على الافكتس، وقلنا الافكتس ممكن طبعا تبقى سايلنت، ممكن تبقى تديني بروتين ممكن يكون الفانكشن بتاعته تبقى لوست، او ممكن تبقى abnormal function حسب بقى هو بيديني نفس الامينو اسيد ميسنس ولا سايلنت، ولا يكون ممكن يقف خالص. يبقى اذا البروتين الافكتس عموما بتاعت الميوتيشن بتختلف according للايه؟ للريزلت اللي هتحصل. طيب بعد كده اتكلمنا على الديزيزز او عملنا كلينيكال كورليشن، وقلنا في الكلينيكال كورليشن قلنا 3 حاجات. قلنا السيكل سيل ديزيز، وقلنا ان ده ميسنس بوينت ميوتيشن. بعد كده قلنا البيتا ثلاسيميا والالفا ثلاسيميا ديكريز سنسز اوف بيتا والفا تشين. البيتا يبقى ديكريزد بيتا، الالفا ديكريزد الفا. قلنا ان البيتا ممكن تحصل بقى بوينت ميوتيشن، فريم شيفت ميوتيشن، لارج ديليشن، انما الالفا لارج ديليشن بس. دلوقتي بقى هنتكلم على الدي ان اي ريبير. هنبدا الدي ان اي ريبير بتاعنا دلوقتي. ممكن الميوتيشن ده يحصل في اي لحظه من اللحظات. اتفقنا يا اما يكون ريبليكيشن ايرور وما يصلحش، او يكون سبونتينيوس ان السي تتحول ليو، او ان يحصل سبونتينيوس ديبيورينيشن وخالص والبيورين تتشال، او تبقى انديوزد سواء بفيزيكال او بكيميكال او ببيولوجيكال. ربنا سبحانه وتعالى خلق لنا نظام اسمه دي ان اي ريبير، نظام كبير جدا وبيعمل ريبير للدي ان اي. ازاي بقى الدي ان اي ريبير ده يحصل؟ الديفينيشن بتاعه ايه، او الكونسبت بتاعه مفهومه ايه، وازاي يحصل؟ الكونسبت بتاعه عباره عن ايه؟ عباره عن ان في ربنا خلق لنا انزيمز. الانزيمز دي المفروض تعمل سكان للدي ان اي، يعني تمشي تعمل سكاننج كده، تلاقي مثلا في جزء مش موجود، تلاقي في جزء مش مظبوط. لما تعمل سكان للدي ان اي وتلاقي جزء مش مظبوط، ماشي، سواء بقى فور دامج يعني في جزء مش موجود اهو، او ان في جزء مش متظبط، المفروض ان هي تقطعه وتصلحه. فبالتالي يبقى انا عندي 3 ستيبس. عندي ريكوجنيشن، ان انا اتعرف على الجزء اللي مش موجود او مش مظبوط، وبعدين اعمل له ريموفال، اشيله اهو من مكانه. يبقى انا الاول ريكوجنيشن اتعرفت عليه، دي الانزيم زي اللي لونها احمر يعني، ماشي، ده دايجرام طبعا عشان يوضح لنا. عملت ريكوجنيشن وبعد كده عملت ريموفال وبعدين عملت ريسنسز للجزء المظبوط. يبقى انا محتاجه حاجه تقطع، صح كده؟ وبعدين محتاجه حاجه بعد ما قطعت خلاص كده تشيل، وبعدين الاول حاجه تتعرف، المفروض حاجه تعمل ريكوجنيشن، هما الانزيمز نفسها بتعمل ريكوجنيشن، محتاجه كمان انزيمز تقطع، وبعد كده محتاجه انزيم عشان يكون مره ثانيه الدي ان اي. الانزيمز اللي هتقطع اسمها اندو واكزو نيوكليزس. الاكزو ده بيقطع من على الاطراف، لكن الاندو لا، الاندو ممكن يبقى ماشي في النص ويقطع عادي. يبقى الاندو نيوكليز ده يقطع في النص عادي، لكن الاكزو ده لازم يقطع يا اما من عند ال5 اند يا اما من عند ال3 اند. بعد كده الدي ان اي بوليميريز. الدي ان اي بوليميريز ده انا بعد ما قطعت خلاص بالنيوكليزس سواء بقى بالاندو او بالاكزو، طبعا في النص هقطع بالاندو، وبعد كده ابدا بقى الاكزو تبدا تشتغل. خلاص مجرد ما الاندو قطعت لها قطعه هنا وقطعه هنا، تبدا الاكزو تبدا تشتغل. وبعدين الدي ان اي بوليميريز بقى يبدا يعمل سينسز، وفي الاخر بعمل اللايجيز بيربط الاثنين ببعض. يبقى بحتاج اللايجيز فور ريبير. يبقى انا محتاجه النيوكليز سواء اكزو او اندو عشان اقطع، وبعدين اعمل سينسز بالدي ان اي بوليميريز، وبعدين اعمل لايجيز عشان اعمل لايجيشن. احتاج اللايجيز عشان اللايجيشن. يبقى انا في الاول هعمل ريكوجنيشن اوف ذا ليجن، وفي الغالب باي اندو نيوكليز لانه هيقطع في النص، وبعد ما يقطع اعمل اكسجن للدامج دي ان اي، اشيل بقى دامج الدي ان اي ده ويبقى هيدرولايزد باي نيوكليزز بقى خلاص، وبعدين اعمل فيلنج للجاب باي دي ان اي بوليميريز، وبعدين اعمل لايجيشن، اللايجيز بيعمل لايجيشن. يبقى اذا دي المين ستيبس اوف ريبير، ان انا اعمل ريكوجنيشن وبعدين اعمل اكسجن للدامج دي ان اي، وبعد كده اعمل ريسنسز او فيلنج للجاب باي دي ان اي بوليميريز، واخر حاجه لايجيشن. دي المين ستيبس اوف ريبير. يبقى انا كده خدت الديفينيشن
او الكونسبت عموما ان هو عباره عن المين ستيبس دول: ريكوجنيشن، اكسجن، وبعد كده فيلنج للجاب، واخر حاجه لايجيشن. عندنا different mechanisms of repair. عندنا اول ريبير اسمه ميس ماتش ريبير. ميس ماتش ريبير ده للريبليكيتيف ايرورز، يعني لما بيحصل ايرور during ريبليكيشن المفروض ان بصلحه او يبقى كوريكت، فده اسمه ميس ماتش ريبير. يبقى ده الريبير ده بيعمل ايه؟ بيصلح الايرور during ريبليكيشن. يبقى النوع ده من الريبير ربنا خلقه لنا ليه؟ عشان ميس ماتش ده عشان يصلح الريبليكيتيف ايرور. يعني ايه ريبليكيتيف ايرور؟ يعني في بيز المفروض ان في بيز بيرنج بيحصل الاي مع الجي والسي مع التي، هو بيمشي يمشي يمشي يمشي، اول ما يلاقي ان في ميس ماتشنج، ميس ماتش يعني بيز بيرنج حاصل مش مظبوط، يقوم يصلحه، فده اسمه بيصلح الريبليكيتيف او بيعمل كوركشن للريبليكيتيف ايرور. تاني حاجه اسمها اكسجن ريبير، ده كوريكت الايفكت اوف اكسوجينوس ايجنت، اي بقى اللي هو الحاجات اللي قلنا انديوزد من بره زي فيزيكال او كيميكال او بيولوجيكال ايجنت جايه من بره، ده الريبير ده مسؤول ان هو يصلح الميوتيشن اللي بتحصل نتيجه الاكسترنال ميوتاجنز. يبقى ده بيصلح الريبليكيتيف ايرور اسمه ميس ماتش ريبير، انما الاكسجن ريبير ده بيصلح الاكسوجينوس ايجنتس او الميوتاجنز اللي جايه من بره، بيصلح الميوتيشن اللي حصلت منها. اول واحد اسمه بيز اكسجن ونيوكليوتايد اكسجن، دول هنشرحهم دلوقتي. الميس ماتش ريبير ده بيصلح الايرور اللي بتحصل during الدي ان اي ريبليكيشن زي ما اتفقنا. هيحصل ازاي؟ زي ما احنا قلنا من شويه، اعمل ريكوجنيشن وبعدين اعمل ريموفينج للميس ماتشنج نيوكليوتايد ان انا اشيله، وبعد كده اعمل ريسنسز مره ثانيه، واخر حاجه لايجيشن. يعني عادي خالص. يبقى انا محتاجه الاول دي ان اي ريبير نيوكليس كومبلكس ان هو يعمل ريكوجنيشن، دي ان اي ميس ماتش ريبير ده الاسم بتاعه، وبعدين نيوكليس كومبلكس احنا اتفقنا ان لازم اللي هيقطع اسمه نيوكليس، اتفقنا هيقطع من النص يبقى اسمه اندو. بعد كده ابدا بقى اشتغل الاكزو يشتغل عادي من على الطرف. فهو بيعمل ريكوجنيشن وبعدين بيعمل اكسجن للدامجد بيز او بيزز حسب بقى هو واحد ولا اكتر. الدي ان اي بوليميريز يجي يعمل فيلنج للجاب اكوردنج، طبعا بيعمل بيز بيرنج كومبلمنتري للستراند الثاني، يعني هو قطع على ستراند واحد ويكمل حسب الستراند الثاني. وفي الاخر خالص اللايجيز بيعمل سيلينج او بيقفل المكان ده. يبقى النيوكليز الاولاني ده بيعمل ايه؟ بيعمل ريكوجنيشن وبيعمل اكسجن، بيتعرف ويشيل. بعد كده البوليميريز يجي يملى المكان فيلينج ان ذا جاب، وبعدين اعمل لايجيشن باي لايجيز. ده الميس ماتش ريبير اهو. يبقى انا مثلا في هنا بيز بير يعني، او في بير هنا عامل بيز بيرنج غلط، عامل ميس ماتش، يبقى ده غلط. يقوم يعمل ايه؟ الاندونيوكليز يجي يقطع، قطع هنا ويقطع هنا، ما بيجيش بقى يقطع على بيز واحد، بيقطع قبله وبعده بشويه عشان يظبط المكان كله. كده الاندونيوكليز قطع في النص، طالما كده بقى على الطرف خلاص اهو، كده الاكزو يبدا يشتغل، يبدا يعمل دايجيشن لكل الكلام ده يشيله. يبقى كده عملنا ريكوجنيشن وعملنا اكسجن، شلنا. مين بقى اللي يعمل فيلنج للجاب؟ الدي ان بوليميريز يبدا يعمل فيلنج للجاب، وفي الاخر اللايجيز يعمل اللايجيشن. ده الميس ماتش ريبير، سهل خالص ما فيهوش اي حاجه. نبدا نتكلم على الاكسجن ريبير، وده بقى اللي هي الموست فريكوينت ليجنز اللي بتحصل، ودي بتحصل نتيجه ان يا اما يبقى فيه فيزيكال او كيميكال او الميوتاجنز اللي احنا قلناها. الريبير دي احنا اتفقنا انها بتصلح نتيجه الاكسترنال ميوتاجنز اللي بره، فيزيكال او كيميكال او كده. نيوكليوتايد اكسجن ريبير ده بيصلح الالترا فايلوت دامج، يعني الالترا فايلوت دامج اللي بيحصل ده مين اللي بيصلحه؟ اسمه نيوكليوتايد اكسجن ريبير. اللي بيصلح بقى الايرورز مثلا كوزد باي اكس راي او كده اسمه بيز اكسجن ريبير. ايه الفرق ما بينهم بقى؟ هناخده دلوقتي. اول نوع اللي هو البيز اكسجن ريبير. البيز اكسجن ريبير ده بيعمل ريكوجنيشن للليجنز، واللي هي اتفقنا الايرورز كوزد باي اكس راي، وبيعمل ريكوجنيشن للليجنز. ومن ضمن الانزيمز اللي بيحتاجها بيحتاج دي ان اي جلايكوزايليز عشان يشتغل معاه، عشان يقدر يعمل ريموفال للبيزس بيحتاج دي ان اي جلايكوزايليز عشان يشتغل طبعا على الديوكسي رايبوز، على الشوجر يعني. النوع الثاني اسمه نيوكليوتايد اكسجن ريبير، ده بيعمل كوركشن للايرورز اللي هي كوزد باي يو في. واحنا اتفقنا ان الالترا فايلوت ده بيعمل ايه؟ بيعمل حاجه اسمها ثايمين دايمر، يعني التي تبقى جنب التي، ولما تتعرض للالترا فايلوت ريز بتعمل كوفيلنت بوند ما بينهم هما الاثنين، ده اسمه كده ثايمين دايمر. مين اللي مسؤول عن انه يعمل ريبير؟ اسمه نيوكليوتايد اكسجن ريبير. النيوكليوتايد اكسجن ريبير ده بيقطع قبلها وبيقطع بعدها ويشيل السيجمنت على بعضها. مين اللي بيقطع؟ اتفقنا يقطع يبقى اندو نيوكليز، زي ما هنشوف بقى الستبس في السلايد اللي بعدها. الدي ان اي اكسجن ريبير اتفقنا النيوكليز كومبلكس، قلنا ده اندو نيوكليز بيعمل ريكوجنيشن وبعدين يعمل اكسجن، يتعرف ويقطع، يقطع قبل ويقطع بعد، ياخد حته على بعضها كده عشان تبقى ايه؟ يصلح قبل وبعد، ما بياخدش حته صغيره، لا بيقطع قبل وبعد. الدي ان اي بوليميريز يعمل فيلنج للجاب، واخر حاجه مين اللي يعمل لايجيشن؟ الدي ان اي لايجيز.
في ديزيزز ده هنا بقى كلينيكال كورليشن. احنا كده عرفنا الكونسبت عموما بتاع الريبير، ان انا اتعرف اعمل ريكوجنيشن واعمل اكسجن وبعد كده اعمل فيلنج ان ذا جاب باي بوليميريز واخر حاجه لايجيشن باي لايجيز. ممكن يحصل بعد كده احنا دي المين ستيبس او المين كونسبت بتاع الدي ان اي ريبير. قلنا ان في انواع، قلنا الميس ماتش ريبير وبعدين اتكلمنا على البيز اكسجن ونيوكليوتايد اكسجن. الميس ماتش ريبير قلنا ده بيصلح الريبليكيشن ايرور، بيصلح الريبليكيشن ايرورز اللي هي بتحصل ممكن تحصل، بيقطع قبل وبعد نفس الكلام وبيعمل فيلينج ان باي ذا جاب اللي هو بالدي ان اي بوليميريز وبعد كده يعمل لايجيشن. اتفقنا دايما لما بيكون في اي مشكله بشيل حته جزء، ما بشيلش بس ايه حاجه بسيطه، لا بشيل قبل وبعد عشان اظبط الجزء ده كله. بقطع بالاندونيوكليز وبعدين باندونيوكليز قبل وبعد ويعمل يبقى كده عمل ريكوجنيشن وبعدين يعمل اكسجن يشيل الجزء ده كله، يعمل فيلينج ان ذا جاب باي بوليميريز واخر حاجه خالص لايجيشن باي لايجيز. البيز اكسجن ده بيصلح الايرور ديو تو اكس راي. النيوكليوتايد اكسجن اهم حاجه بيصلح الثايمين دايمر كوزد باي يو في. نفس الكونسبت بقى في كله، اقطع قبل وبعد، اعمل فيلينج ان ذا جاب باي بوليميريز وفي الاخر لايجيشن باي لايجيز. الديزيزز اللي ممكن تحصل ان يحصل ديفكت في الميس ماتش ريبير، ديزيز اسمه هيريديتاري نون بوليبوزس كولون كانسر، وده ديزيز مشهور جدا. لو حصل ديفكت في الدي ان اي ميس ماتش ريبير بيحصل الديزيز ده، وده طبعا هيريديتاري نون بوليبوزس كولون كانسر، يعني كانسر كولون بيكون هيريديتاري، بيكون هيريديتاري لكن ما بيبقاش فيه بوليبوزس، ما بيبقاش فيه بوليبس. في نوع تاني بيبقى فيه بوليبس. الديزيز ده بيحصل due to DNA defect في الدي ان اي ميس ماتش ريبير. الديزيز التاني اللي هو ديفكت بقى في النيوكليوتايد اكسجن ريبير. لو حصل مشكله في النيوكليوتايد اكسجن ريبير يعمل ديزيزز كتير، من اهمها طبعا ممكن يعمل كانسر، ممكن يعمل حاجه مهمه جدا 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 اسمها زيرو ديرما بيجمنتوزم. يعني ايه بقى زيرو ديرما بيجمنتوزم؟ زيرو ديرما بيجمنتوزم دي عباره عن اوتوزومال ريسيسيف ديزيز. مشكلتها ايه؟ مشكلتها ان بيحصل الثايمين دايمر ده، احنا متفقين انه بيحصل نتيجه الاكسبوجر للالترا فايلوت ريز. المفروض ان النيوكليوتايد اكسجن ريبير ده يشتغل، هو بقى فيه ديفكت، فيه مشكله، يبقى مش هيصلح الثايمين دايمر ده، صح؟ وبالتالي لما يفضل موجود وما يتصلحش ده بيعمل سندروم او بيعمل ديزيز اسمه زيرو ديرما بيجمنتوزم. ده بيبقى كاركترايزد باي ماركت سنسيتيفيتي للسانلايت، بيبقى يعني سنسيتيف جدا للسانلايت لانه بيعمل على طول ثايمين دايمر وما يتصلحش، وبالتالي طبعا ممكن يعمل مالتيبل سكين كانسر ويعمل سكين دامج وبريماتيور ديث. ده اسمه زيرو ديرما بيجمنتوزم، وده ديزيز بيحصل في النيوكليوتايد اكسجن ريبير. يبقى احنا اتكلمنا في الريبير على الكونسبت عموما. قلنا ان الكونسبت بتاعنا ان انا اعرف اعمل ريكوجنيشن للدامجد سيجمنت اوف ذا دي ان اي، او المشكله اللي فيها في الدي ان اي، الميوتيتد دي ان اي، المشكله اللي فيها ميوتيشن، واحاول الجزء اللي فيه ميوتيشن واحاول ان انا اصلحه ازاي؟ اعمل ريكوجنيشن. الاندونيوكليز بيقطع قبل وبعد كده بشيل الجزء ده بعمل له اكسجن خالص ويبقى دايجستد باي اكزونيوكليز بقى يكسر من الناحيتين عادي طالما انا قطعت جوه. المهم اقطع في الاول باي اند وبعدين اكمل بالاكزو عادي. بعد كده مين اللي يعمل فيلينج ان ذا جاب باي دي ان اي بوليميريز واعمل لايجيشن باي لايجيز. اخدنا انواع الريبير، قلنا ميس ماتش ريبير ده بيصلح الريبليكيشن ايرورز، ده اسمه ميس ماتش ريبير، يقطع قبل وبعد نفس الكلام، يعمل فيلينج ان ذا جاب وبعدين يعمل لايجيشن، ده اسمه ميس ماتش ريبير. لو حصل ديزيز في الميس ماتش ريبير ده زي مين؟ اشهر حاجه هيريديتاري نون بوليبوزس كولون كانسر HNPCC. H hereditary non polyposis colon cancer، يبقى ده سببه ديفكت في المسماتش ريبير. في نوعين تانيين من الريبير، بيز اكسجن ريبير اللي هو بيصلح الايرورز ديو تو اكس راي، وفي نيوكليوتايد اكسجن ريبير. النيوكليوتايد اكسجن ريبير ده بيصلح الثايمين دايمر كوزد باي يو في، ومهم جدا ان لو حصل ديفكت فيه بيعمل زيرو ديرما بيجمنتوزم، والزيرو ديرما بيجمنتوزم دي اوتوزومال ريسيسيف ديزيز. دي كانت محاضرتنا النهارده. يبقى احنا اتكلمنا النهارده على الميوتيشن واتكلمنا على الريبير. الميوتيشن عباره عن ديفينيشن اللي هو permanent change of base sequence. بعد كده اتكلمنا على الكوزز بتاعته. اتكلمنا على الكوزز، قلنا يا اما تكون uncorrected replication error، يا اما تكون spontaneous، يا اما تكون induced by physical او chemical او biological. اتكلمنا على التايبس according للسيلز affected، وتاني حاجه according to the scale، يا اما small scale تبقى point mutation او frame shift mutation. بعد كده اتكلمنا على اللارج سكيل، يبقى دي اسمهم سمول سكيل، البوينت والفريم شيفت. اللارج سكيل بقى تبقى ديليشن، ترانسلوكيشن، انفرجن، حته كبيره، جزء على بعض، دبليكيشن، كل ده التايبس بتاعه الميوتيشن. اتكلمنا بعد كده على الايفكتس، حسب بقى البروتين اللي هيطلع هيبقى افكتد ازاي.
وبعدين اتكلمنا على الديزيزز، قلنا هيموجلوبين سيكل سيل انيميا ده ميس سنس بوينت ميوتيشن، اتكلمنا على الالفا ثلاسيميا والبيتا ثلاسيميا، وقلنا ان هم ممكن تبقى فريم شيفت بقى او بوينت او لارج ديليشن. اتكلمنا بعد كده على الريبير على الكونسبت وعلى الميكانيزم ازاي اعمل ريكوجنيشن واكسجن، بعد كده فيلينج ان باي بوليميريز ولايجيشن باي لايجيز. قلنا ان في مس ماتش ده بيصلح ريبليكيشن ايرور، وقلنا في ولو حصل ديفكت فيه ممكن يعمل ديزيز زي ال HNPCC هيريديتاري نون بوليبوزس كولون كانسر. وبعد كده اخدنا بيز اكسجن اللي بيصلح الايرورز باي اكس راي، ونيوكليوتايد اكسجن اللي بيصلح ثايمين دايمر باي يو في، ولو حصل ديفكت في النيوكليوتايد اكسجن بيعمل زيرو ديرما بيجمنتوزا. احنا كده خلصنا المحاضرة، حاولوا بقى تسمعوها كويس ان شاء الله، وهنجيب اسئلة كتير ونعمل ديسكشن كتير اونلاين ان شاء الله باذن الله. يوم الثلاث باذن الله هنعمل بقى ديسكشن كتير ونجيب اسئلة كتير خالص عشان نهضم المحاضرة وتبقى سهلة جدا. شكرا وكل سنة وانتم طيبين.